خوتي سلعة بقوة بقوة، لحقتنا سلعة خوتي، بسم الله ما شاء الله. هذا من فضل ربي خوتي، السلعة والله ما كان يكون شيء خوتي. هذا خوتي نوريكم خوتي لي ما تقدرش تشوفوا كاع سلعة خوتي، هاهم الكراطن خوتي، بسم الله ما شاء الله خوتي، الله يبارك الله يبارك الله يبارك خوتي لك، الله يبارك. انا قاعد طالعين بثلاثة خوتي، ها الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هذا من فضل ربي، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. عمري خوتي، بسم الله ما شاء الله، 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 بسم الله ما شاء الله. الله يبارك خوتي، ها الله يبارك خوتي، الله يبارك الله يبارك الله يبارك عليك عليك سلعة، الله يبارك خوتي، الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك خوتي، الله يبارك سلعة، الله يبارك الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك خوتي، ربي يبارك ما شاء الله فيهم. فرحوا الشعب يقعد بسمعنا الشعب خوتنا، ان شاء الله ربي يبارك لي فيها سلعة هدية، وخوتنا قاع تلبسوا معايا ان شاء الله، ان شاء الله ربي يبارك لي فيها الشعب خوتنا، قاع فرح الشعب ان شاء الله ربي سبحانه قدرني ربي سبحانه هاد الشتا فرح كاع خوتنا الزوله، ان شاء الله ربي سبحانه خليني نفتح للخير ونفرح خاوت الشعب. خويا شي شحال الساعة؟ شحال الساعة فيصل؟ 12 تاع الليل، 12 ونص. ان شاء الله ربي سبحانه خليني فاش نفرح الشعب هذا، الشعب الجزائري غبنوه مكبوت في السلعة، هبلوه مسكين، يحموه ما يحموش، يحموه ما يرحموه، ساعة يرجع المكبوت ما يقدرش يلبس حتى حاجة، ما يقدر يشري فاكهة، ما يقدر يجي هاليك. ربي سبحانه يقدرني باش نفرح الشعب هذا في السنة، في الضومه ديال الحوايج نفرح الشعب. نحبكم كاع في الله خوتي، مرحبا بكم في شركة اوريجينال شيخينا. عشت اقسم بالله غندير الهار والشعب كاع يلبس. نحبكم كاع في الله. برعاية اخوتي يدخل box في حموتي بين 5 باذن الله خوتي، نفرح كاع الشعب هذايا، الشعب هذا مسكين كبتوه، نفرحكم كاع ان شاء الله خوتي. نحبكم كاع في الله خوتي رجاله، السلام عليكم.